وإن خلص الفول أنا مش مسؤول. تعالوا مع بعض بقى نعمل الفول من غير بقى المعلقة السحرية ولا الطريقة اللولبية ولا كل الكلام دوّة. هنعمل فول زبدة لسحور رمضان هيفضل معانا طول الشهر وهتوفّري يا ست الكل وهتبقي أشطر إخواتِك. تعالي كده مع بعض كده نجيب أول حاجة الفولة بتاعتنا، لازم تبقى فول التدميس. لمّا تروحي كده للراجل تقولي له ادّيني فول التدميس وادّيها لي فولة جديدة بلاش الفول المركون عندك، علشان خاطر لمّا تعمليه يبقى معاكِ زي الزبدة كده وحلو. أول حاجة أنتِ لازم تنضّفيه كويس من أي أتربة أو أي شوائب تكون فيه، وبعد كده تنقعيه وتغيّري له المَيّة بتاعته 3، 4 مرات. بُصّوا أنا نقعته هنا 6 ساعات، الفولة بُصّوا معانا كبرت واتضاعف حجمها كده وبقت جميلة. هابتدي إن أنا أحطه بقى في الفوّالة ومعايا كمان ربع كوباية عدس ومعلقتين رز بالكمال والتمام، غسلتهم وحطيتهم عليها. ابتدي بقى إن أنا أحط معاه بقى شوية مطيبات كده بصلاية على طماطماية على جزراية. أنا ما كانش عندي ليمون بصراحة في الوقت اللي أنا كنت باعمله فيه، بس أنا استخدمت الليمون بعد كده لمّا جِبته. معلقة بقى بابريكا عشان اللون معانا يبقى حلو كده، نُص معلقة كركم عشان تعادل معانا الحمار بتاع البابريكا ويدّينا لون حلو. هنبتدي إن إحنا نحط مَيّة مغلية على الكلام ده كله لحد بُق الفوّالة، علشان خاطر ما نضطرش إن إحنا نزوّد مَيّة تاني كتير أو ينشف مننا الفول أو الكلام ده كله. لو هتعمليه في حلة يا ست الكل المَيّة تبقى مغطية الفول عندِك بقيمة صباع وتكمريها كويس جدًا وما تحاوليش تفتحيها كتير علشان خاطر ما تسودش منِّك. بُصّوا أنا باشاور لكم أهوّة إن الحد بتاع المَيّة لازم يكون هنا عشان خاطر ما اضطرش إن أنا أزوّدها تاني. هارفعه بقى على نار عالية لمدة 10 دقايق وبعد كده هاوطّي النار. أنا عايزة النار شمعة عشان برضه ما نخلّصتكيش الأنبوبة وعشان خاطر نسويه على مهله. بُصّوا أنا عايزة النار لدرجة بُصّوا إن هو يقلب بالراحة كده زي ما هو ما شغّال. سِبته حوالي 6 ساعات، ما تحاوليش تعمليه أقل من كده ولا أزيد من كده، 6 ساعات حلوين جدًا يعني وهيطلع معاكِ الفول زبدة وزي ما أنتِ شايفاه، ولا حطينا نشا ولا حطينا دقيق وقوامه كده زي ما أنتِ شايفاه بسبب معلقة الرز وحبّة العدس اللي إحنا حطيناهم. بعد 6 ساعات بُصّوا كان عامل معانا إزاي، كهرمان، كان حلو جدًا والحبّاية مستوية وزي الزبدة والمَيّة بتاعته أو الغِرا بتاع الفول كان زي الفل. هابتدي بقى إن أنا أعمل معاكم كده طبق فول. أنا باحب أعمل الطريقة دي أوي لمّا يكون الفول عندي لسه سخن وطالع من القدرة. هاهرسه وأطُشّه كده بقى بمعلقة سمنة بلدي أو حبّة زيت لو أنتِ عندِك زيت ذرة، بس أنا باحبه بالسمنة البلدي بيبقى طعمه فظيع. معلقة ليمون كده بقى ورشة ليمون على الوش، حبّة طحينة، بصلاية متقطّعة رفيّع، طماطماية متقطّعة رفيّع، وطبعًا اوعي تنسي التحابيش بقى الكزبرة والكمون والشطة والملح، وكُلي أحلى طبق فول، بجد فظيع، حلو جدًا. جرّبي الطريقة ديّة هتعجبِك جدًا وهتعتمديها طول رمضان، هتعملي الفول مرّة واحدة وهتريّحي دماغِك. سلام.